السلام عليكم ورحمة الله. أزول يا إثماء اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت في السماوات والأرض، أنت الحق ووعدك الحق. اللهم اشرح لنا صدرنا ويسر لنا أمرنا وحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. اول كلام الاخ كريم، نحييوك على المجهودات اللي كديرها. نورمال ما راناش هنا باش نشكروا بعضياتنا ولا هذاك، ولكن فعلا بالفعل يعني المجهودات الانسان باش يبقى يجيب لك لابروف ويقول لك خصني لابد نوري الاخوان ديالي اللي راهم يعانيوا ونحذروا عباد الله، نوريو لهم واش تراه كيوقع في ديك البلاد هذيك وفي هذه اوروبا هذه. ويعني بهذه الامكانيات اللي عند الاخ كريم عمنوس، يعني كيخرجوا يعني العامه يقدروا يشوفوا واش تراه واقع. يعني حنا ماشي غير كلام وصافي، راكم تعرفوا حنا ناس عاديين ما كنفهموش في هذا الشيء، ولكن الاخ كريم كيجيب وكيبلاكي داك الشيء اللي كيكون في الجورنالات ولا الاخبار اللي كيخرجوا هنا في اوروبا. وهاد الاخبار اللي راه عند الاخ كريم منوس كاين في شي قنوات كيقولوا لهم فيرال تويت، يعني العالم يعرف ما وقع. هذه هي الرساله الاخ كريم. نحيي الاخوان كاملين اللي راهم في السجون الدر والعار، نحييو الاخوان ديالنا الاهل ديال الريف، اهل كلمه الحق. نحييو الاخوان ديالنا من طنجه للقويره وجميع الاحرار والحرائر في ذاك العالم الامازيغي والعالم باسره. يا اخي كريم تفضل اخي كريم. أخي عيسى، كما راك عارف، أوروبا قالت أحشت الله هاد الأئمة الكفار خصنا نديروا لهم الحد ديالهم. أخي عيسى، وأنا غادي نرمي شي مصادر هنا. الإخوان ديالنا كيتفرجوا فيهم دابا. قالك أوروبا فيل انستيتوت إمامس تفورمو دي راديكاليزيرين فان مسلمز tegen te gaan wil Europese Unie de opleiding van imams zelf in handen nemen. شنو تقدر تقول اخويا عيسى؟ نخلي لك الموضوع انت تهضر عليه. تفضل اخي عيسى. اول كلام اللي غادي نوليو له يعني حنا من كنا كنهضروا الاخوه حنا والاخوان ديالنا، منهم حتى الاخ كريم منوس، القنوات اللي كنت كتوصل للناس الكلمه باللي ديك الدوله ارهابيه ودوك الائمه هما اللي ما خلاوناش نقولوا الكلمه ديال الحق، وهما اللي هاجموا الحراك وهما اللي فعلوه وهما اللي تركوه، وبيناتهم واحد سميتو ابو شيماء. هذه الرساله نتاع اللي راها هنا باش نكونوا الاخوان اللي راها مكتوبه واللي راه وراها لكم الاخ كريم منوس. هذا كسميتو ميشيل، هذا شارل ميشيل، الوزير الاول السابق نتاع بلجيك، ولا نتاع اوروبا، رئيس نتاع البرلمان البلجيكي سابقا، ولا الرئيس نتاع اوروبا باكملها. يعني هما داروا واحد الاجتماع من بعد هاد لي زاتونطا اللي وقعوا بزاف، وهاد العمليات الارهابيه وهاد قص الرؤوس وهاد الارهاب والدعشاشه اللي ولا المركز ديالها هو المركز الاسلامي، والمكان ديال الانطلاق ديالها كنا كنقولوها حنا ما عندناش المشاكل مع المساجد، ولكن الائمه ديال الكفر واش كيقولوا تما في المساجد التدخل. حنايا هذا اللي كتبوا هنايا زعما من بعد البحوثات ديالهم، آه، كنا كنتلقاو من بعض الناس وتقريبا شي تهديدات كاع بشي ائمه ديال المساجد ومسؤولين وهذاك بلا ما ندخلوا في التفاصيل، ما كانش داك الشيء في المباشرات. كيقول لك اسيدي راه كاين المساجد اللي مزيانين وكاين الائمه اللي مزيانين وكاين هذا الجامع راه سميتو فلان، هذا راه بوحدو، هذا ما يحكمش فيه النظام العلوي، هذا ما يحكمش فيه هذيك. المهم واش يتبين دروك الاخوان؟ يتبين من بعد البحوثات، وراكم تعرفوا اهل الكتاب هما اللي عطاو الناس يحلوا المساجد قبل. يعني هما اللي عطاو لهم لوتوريزاسيون، قال لهم عندكم الحق في العبادات، اي واحد عندهم اي عباده بغى، لي بوديست اهل الكتاب اللي بغى، اليهود اللي بغاو يعبدوا العبادات ما عندهمش مشكل. ولكن كيتفاجئوا باللي اخر السنوات واحد العمليات ارهابيه كثروا بزاف هنايا في اوروبا، ولا القطيع ديال الراس، ولا ماشي غير العصور الجاهليه وما كانش هذاك الشيء هذاك، وانتشر. يعني ولا الانسان يذبح بدون رحمه في وسط الشارع في وسط الناس بدون اي ذنب، بدون ما كاين لا حرب ولا حتى شي حاجه. وكنعطيو لهم الحق في هذه القرارات هذو، لحقاش حنايا كنا ناس كنا كنمشيو للمساجد وكنا كندخلوا وعارفين واش كيقولوا تما. كيقول لك المشركين خص تقتلوهم، المرتدين خص يتقلعوا لهم اليدين، كيوصلوا الرساله.
بواحد الطريقه خاطئه، واي حاجه كيقولوها ما كيكملوش الايه ديالها. مثلا كيقول لك لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. صافي هما كيحبسوا تما، ولكن اذا كملت الايه قل لهم ان هدى الله هو الهدى. يعني ما قالكش ربي قتلهم وذبحهم وسلخهم، لا، قول لهم ان هدى الله هو الهدى. المهم باش نطرقوا لهذا الموضوع، الاخ كريم اللي قلت هذا موضوع طويل طويل بزاف. كاين اللي يقول لك راه هاد الناس راهم كاين فيهم ملحدين، كان فيهم هكا، كاين فيهم هكا. حنايا الحراك للجميع، انا كنقولها ونسطر عليها، الحراك ديال جميع الفئات اللي كيقول الكلمه ديال الحق مهما كان الانتماء ديالو. الا ما كانش يامن ولا راه لا يحسن عون هاد الائمه ديال الكفر من يشوفوا الناس كتذبح العباد الله في وسط الطرقان، وهذا راه اي واحد كيهرب اللي ما يكونش عنده القناعات وما عارفش. ماشي نقولوا على القناعات، من كتشوف هذيك الوحشيه راه لا يحسن العون الاخوان. من كتشوف انت هاد واحد القضيه الاخ كريم بغيت نركز عليها. كاين بزاف ديال الناس كيقول لك نتوما راكم كتهضروا كتكلموا وزعما والحلول وخصكم تعطيونا الحلول، علاش راكم تقولوا هذا الشيء كامل؟ حنايا انقاذ ما يمكن انقاذه. حنا كنخافوا على ولادنا وولادكم، ونخافوا على ولادكم اكثر من ولادنا، لحقاش حنا ولادنا عارفين باللي ديك الطريق ما تخرجش نتاع هاد الائمه نتاع الكفر نتاع هاد الوقيته، ولكن الصلاه والعباده والقراءه ديال القران هذيك تكون في المنازل. هذه غير واحد الرساله اللي كيقول لك علاش حنايا لانقاذ ما يمكن انقاذه. كنقولوها نوجهوا الرساله للمراه الريفيه، للرجل الريفي، المراه الحره اينما كانت في العالم. ما نقولوش غير ديك المنطقه ديال الريف، ديك البلاد كامله من طنجه للبويره والعالم الامازيغي، ولكن حنايا بالقرار على ديك البلاد اللي عايشين فيها كنهضروا على واش تا واقع فيها. شفناه بالعينين ديالنا، وشفنا الاغلبيه ديال الائمه هنايا في اوروبا ائمه الاصل ديالهم ديك الدوله اللي حشومه تقول الاسم ديالها مغاربه، من الدوله نتاع المغرب كتجبر دوك الائمه هما اللي قابضوا المركز الاسلامي تاع بروكسل. الا وليت هذا نتاع الائمه علاش بغاو يحبسوهم؟ ماشي بغاو يحبسوهم، قال لك خصهم يديروا لهم واحد الانستيتيو بحال يبقاو يديروا الدراسات هنايا في اوروبا ويتخرجوا من هنا باش يوليو ائمه. قال لك يعني حنايا واش ماشي حنا راه نقولوا راه انتصار ولا لا، الكلمه ديال الحق راها كتنتشر فوق الارض، الله ما يحبسها شي واحد. يعني ذاك محمد السادس كيما نوليو هذيك الرساله، ودوك الائمه ديال الكفر اللي كيصيفطهم في رمضان ولا يصيفطهم يحدثوا عباد الله في اوروبا، يعطيو لهم الفيزا، كيهزوا الفيزا في 24 ساعه تكون عندهم الطياره خالصه، كلشي خالص، لوطيلات خالص، فين يمشيو ينعسوا خالص، ينعسوا في المساجد ويمشيو للوطيلات. المهم عندنا بزاف نتاع هذاك ما نقولوا على هذيك البلاد. وكان عندنا واحد المشكل عويص، علاش كانوا ينعسوا لنا الناس ما يقولوش الكلمه ديال الحق، كيجيو من تما ويجمعوا عليهم الفلوس هنا، ويجيو في واحد الوقيته نتاع رمضان وكيجيو الوقيته نتاع الناس ما كيدخلوهم الفلوس ديال الفاكونس، كيعرفوا الوقيته فوقاش كيجيو، كيجمعوا الفلوس وينعسوا ويديروا الدعشاشه للعباد الله في الرؤوس ديالهم، وكيوصلوا هذه الرساله هذه نتاع الارهاب اللي خصهم يديروا الارهاب، واللي بغا يمشي لسوريا ونتلاقاو في الجنه. المهم واحد الروينه طويله بزاف الاخ كريم. حنا الهدف ديالنا ان نخرجوا بواحد الحل، ماشي بواحد تقدر تقول الحل، تقدر تقول رساله للاخوان ديالنا. راه يقدر كما كنقولوا يتفرج فيك تمشي دير شي عارضه ازياء ولا يتفرجوا فيك الملايين، ولكن الكلمه ديال الحق حنا اللي نقولوا الا سلكنا غير واحد ولا زوج ديال الناس سمعوا وعرفوا واش رانا نقولوا، راه نقولوه على ظهر قلب، والله شهيد على ما نقول. راه تعرفوا هذا المركز اللي كنقولوا المساجد واش راه كيوقع فيهم؟ كاينه فيها ايه ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. ومن اظلم ممن منع مساجد الله، كيمنعوا يعني يقلبوا ذاك الذكر ديال الله تعالى. واش ولاو يذكروا الفلوس، ولاو يذكروا محمد السادس، ها هما من حلوا في سميتو في ديك البلاد هذيك المناطق، نوليو السمح ولا نوليو حتى
واحد نتفاجئوا بواحد الامام عاد خرج عاوتاني يدافع على ذاك المرض هذاك وقال لك ذاك المرض ما كاينش وما راه يموت. حد المهم على ذاك الموضوع اخر غادي نمشيو له. كتجبر دائما اي نقطه الاحرار كيهضروا عليها كتجبر هاد الائمه ديال الكفر كيوليو عندهم اي حاجه كتخرج. اول علاش خصو ينعس دوك الناس، ينعسوا الاولاد ديالنا، يصيفطوهم. وراكم تعرفوا الاخوان راه واحد العدد كبير نتاع الدواعش اللي مشاو بالمناطق ديال الريف وبالمناطق الشرقيه عاوتاني، وكاين شي مناطق اخرين واحد العدد لا يعد ولا يحصى. وعدد ديال الانفجارات عاوتاني في اوروبا وهذه واحد هذيك راه تعرف واش راني نقول اخي لك. علاش عيسى، اسمح لي نقاطعك انا لحظه مريدين المسامحه باش نرجعوا للموضوع. خويا عيسى، يعني اوروبا قالت ماشي جمعوا عليا المساجد ديالكم وبعدوا علينا، ولا قالوا زعما اوروبا كتقول حنايا غادي نجيبوا الائمه نطريهم منا. يعني شوف اخويا عيسى، زعما ماشي قلعوا لك الديانه، قال لك ما تعبد، قال لك ما دير، يعني كيقولوا غير بعدوا لنا من هذا التيروريزم. اخويا عيسى، شنو تقدر تقول في هذه النقطه هذه؟ مين يقول لك بعدوا التيروريزم؟ هما عطاو لهم، انا عليا انا عطاو لهم كثر بداك الشيء اللي يعني هما. كاين واحد الايه كتقول تبين، وهاد الناس راه من شوف تجبرهم حتى يتبينوا كيتبعوا. كاين الكاميرات وكاين اللي كيبحثوا الليل والنهار في هذا الشيء هذا باش يخرجوا بواحد القرار. تعرف القرار اللي خرجوا به يهضروا باش يخرجوا على الائمه كاملين اللي راهم في اوروبا، قال لك ما جبروش. وانا الا جيت نحسب لكم راه كاين سان اغوستين بالميريا يبغوا واحد مغربي امام مغربي في سان اغوستين عاوتاني يهضر راديكال يقول لهم ذبحوا وقتلوا. نفس الشيء مغربي في الايطالي كذلك ما بغيتش، لحقاش كما قال لك الاخ كريم عموس قال لك خص داك الشيء يكون موثق. وانا قريتهم هذا الشيء، قريتهم في الاخبار اللي كيخرجوا تما في اسبانيا. واحد العدد كبير بزاف. هاد الناس ما قالكش اودي ما تصليش، هاد الناس ما قالكش ما تدخلش المسجد. راه خصكم تعرفوا باللي المساجد هنا في اوروبا هما كيعطيو لهم الدعم، هما كيعطيو الدعم ويعطيو لهم واحد الثمن. راه عاد يتحيروا لو كان اللي كيعطيو لهم ويعاونوهم فاش هما ما كاينش شي حاجه. يعني من غادي تجي تحل يعني اول المسجد هذاك المركز الاسلامي في بروكسل راه تاسس في 1979. وشكون اللي دخل حلو الاب نتاع هذا الحاكم نتاع بلجيك، الملك ديال بلجيك القديم هو اللي حلو دار الافتتاح وقال له مسموح الصلاه والعباده وهذه. ولكن كما كنشوفوا حنايا يتحول عاوتاني هذا الشيء للدمار الشامل، يتحول الارهاب، ينعسوا الاولاد ديالنا. وكتقول انت علاش حنايا في المناطق ديالنا كاع هذا الشيء اللي راه يوقع فينا ديال الارهاب والترهيب مي بيناتهم محسن فكري كمال الحساني عماد العتابي بلا ما ندخلوا حنايا راكم عارفين هذا الشيء ارهاب. داك اللي عندنا في البلاد نقلوه لنا لهنا. وكيقول لك واش راكم تقولوا هنايا؟ حنا الكلمه ديال الحق اللي كنا كنخرجوا ونقولوا للناس هاد الائمه وهاد المساجد راه كيخرجوا يطلبوا بكم غير الفلوس ويجمعوا الفلوس. النصيحه اللي نوجهها لهاد النساء الاحرار نهضر مع الاحرار والحرائر نساء ورجال، حظيوا الاولاد ديالكم، حظيوا الاولاد ديالكم، حظيوا الاولاد ديالكم. اللهم انا قد بلغنا. راه واحد المنكر والله ما يعقل علينا ديك البلاد هذيك، والله يعرفوا فينا غير الفلوس. دايرين لنا هاد الائمه يصيفطوا قتلونا وهجرونا بديك البلاد ولاو يلغوا لنا الجاليه وحنا مهجرين كما قال الاخ كريم اميوس. من كتوصل لهنايا عاوتاني يجي يرد لك الارهاب والقتيله والذبيحه. هما المساجد التي لا يذكر فيها اسم الله سوف تنهار عليهم في نار جهنم والعياذ بالله. ما يذكروش الله تعالى. وباش تذكر الله تعالى بالكلمه ديال الحق راه الذكر الحكيم. من طلع المنبر ديال الرسول عليه الصلاه والسلام كان عذب مرتين لموته. راه من كان فيه الموت الاخ كريم الرسول عليه الصلاه والسلام راه طلع في الدرجه الاولى والثانيه والثالثه ما قدرش يطلع فيه الموت، وكان عذب مرتين كما يعذب الرجل مرتين. ومن طلع باش تعرفوها الاخوان باش يقول الكلمه ديال الحق. عرفتوا واش هي الكلمه ديال الحق ولا ما عرفتوش؟ واش عرفتوا واش هي الكلمه ديال الحق ولا رانا غير نهضروا؟ اي مالك اي هذاك من ما كان يفوت كان يمشي ويقول الكلمه ديال الحق. الكلمه بغاو يضربوه كانوا يرجموه بالحجر ويقول الكلمه ديال الحق. ولكن من ولا لحقاش القضيه نتاع القران من نزل القران راه نزل الاخوان في 23 سنه. وكان الرسول عليه الصلاه والسلام كيمشي للمنبر
وكيطلع واخا في الممات ديالو يموت وطلع يوصل الكلمه ديال الحق، يقول لهم الظلم ظلمات يوم القيامه، وقال لهم اخوف ما اخاف عليه ائمه مضلون كما قالها الاخ ناصر الزفزافي، نحيوه من هذا المكان هذا. اخوف ما اخاف عليه ائمه مضلون، هادو اللي كيطلعوا وكيدعوا بالايمان وكيديروا اللحيه ديال الشياطين مع الاحترام تاع الاخوان اللي عندهم اللحيه على التزام ولا براسهم هذيك، ولكن اللي كنقول لهم اللي كيبيعوا الذين اشتروا بايات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله. غادي نقولوا هادو صحاب اللحيه اللي داروا اللي شوهوا، يقولوا باش شوهوا الاسلام، لا شوهوا راسهم. والله الله تعالى شاهد على هاد الناس هادو واش كيديروا. هاد الائمه ديال الكفر اللي كيقول لك علاش حنا كنهضروا، يقول لك ما تهضروش في الدين خليه لمواليه. ايوا ها خلينا لكم الدين لمواليه، هما راهم يلعبوا به، هادوك ماشي مواليه، الدين للناس جميعا. وانا كنقولها والحراك للناس جميعا. الحراك هما داوه كلش، داوه بينا في الجزائر، داوه بينا في دول اخرين، والناس ديال الريف ما قالكش الحراك ديالنا ردوه لنا هذاك، علاش تسميوه نتوما الحراك؟ لا، الكلمه ديال الحق. هذوك هما اللي كان يطلع. حنا من نعاودوا نكرروا لكم الاخوان، من كندخلوا الحراك كتجبر تما واحد العلاقه كبيره الاخوان، كتجبر الكلمه ديال الحق. من دخل اللي دخل في ذاك المسجد هذاك اللي قال له الزفزافي واش هي الفتنه، وهاد الدعشاشه انتم اللي كديروا الدعشاشه، ها هي راه في اوروبا كتمشى، هما المساجد ولاو يديروا عوض ما باش الناس كتور كيما وراو الناس نتاع الريف، المنطقه ديال الريف باللي سلميين وحضاريين. الدوله نتاع العلوي ورات باللي الدوله ارهابيه بامتياز. وكاين بزاف ديال الحوايج. كاين اللي يقول لك واش تقولوا انتم واش عندكم وثائقين؟ اخ كريم ممنوع عطالكم باللي القنصليه نتاع هولندا، الولد ديال القنصل بوطاهر خدم في اوتريخت، هو اللي عطى لي زيكسبلوزيف باش ترتقوا في بروكسل، واللي ترتقوا في بروكسل صالح عبد السلام من المنطقه نتاع بركان والنواحي. وكاين بزاف ديال العدد ما بغيناش ندخلوا شي زريوح، كاين شي اسماء ماشي على اسم عائله، ما بغيناش نقولوا نرونوا شي حوايج، راهم عندنا كلشي في الجورنال. من كتجبر كلشي الاخوان بدوك المناطق ديالنا، بغاو يوسخونا بالارهاب، بغاو يديرونا، ولكن حنايا قلنا كلمه وحده نقولوها نوصلوها لكم الاخوان. راه هذه الشهاده حيه لهاد الناس هادو من يخرجوا. تعرف راه ب 2016 كان واحد بلي زاتونتا اللي وقعوا هنايا ب 2016 وقع واحد الضغط مكثف، كتقول كما تقول واحد الالارم، واحد الضوء احمر يعني، ولا في هذه في الاول راه كاين اللي فيهم مزيانين، راه كاين اللي فيهم ماشي مزيانين، كما كاين حنا فينا شي ناس كيقول لك لا راه كاين شي مساجد ما تحكمش فيهم الدوله، راه كاين شي مساجد. ولكن من داروا البحوثات ديالهم، الكلمه اللي كنا نقولوها حنا الله تعالى سميتو اسمه الحق، هذوك المساجد تعبد فيهم الله تعالى. من ديك الكلمه اللي كنا نقولوا قبل هي تحت ضرب، وعرفوا باللي الكلمه اللي قالها عقلت عليها واحد النهار، ماشي راني هنا نشكر ولا نقول الكلمه ديال الحق، قالها كريم ممنوس، قال لهم نتحدى الا كاين شي مسجد ما يخدمش مع الدوله مع المهله، كنتحدى الا كاين وما عندوش العلاقه مع القنصليه، قال لهم ما كانش. وكاين الناس اللي يكتبوا واش تراكوا تقولوا واش داكم الحراك للارهاب، واش دار لهذا الشيء؟ الحراك للجميع، وكيهضر على كلش وكيهضر على الفساد اينما كان. ما نخافوا لومة لائم. ها هي فاش خفنا اللي خفنا به رانا طحنا بها. هما شوهوا الاسلام، شوهوا المساجد، ولكن حنا كنقولوا لها هيهات وهيهات. الاسلام لله الله تعالى، وسيدنا ابراهيم هو الذي سماكم المسلمين، راه كتبقى الى يوم القيامه. ما عنده حتى شي واحد اللي يقلعها كيتفضح. هذا محمد السادس اللي زرع، علاش زرعوا لنا هنا المساجد كثروهم هنايا؟ كما قلنا حنا قبل كنا كنمشيو الاخ كريم، والله شاهد على ما نقول، واش كنا كنقولوا 315 مسجد في بلجيك، 500 مسجد في هولندا، 2600 مسجد في فرنسا، وزيد. من كتقول حنا ما جيناش نحاربوهم، جينا نحاربوا واش تيقولوا تم. علاش هذه المساجد الا كنهضروا يقول لك عيسى علاش نتوما راكم دير هذه المساجد الاخوان 2600 في 500 في 300 شحال دايره الاخوان؟ ما كاينش اللي وقف معانا، ما كانش اللي قال محسن فكري ما تمطحون،
ما كانش اللي قال كمال الحساني ذبحوا له في وسط الطريق بطريقه عشيشيه، ما قالش ابو ناصر راه قلعوا له الكسوه وعراه محمد السادس ودخلوه، ما كاينش. كيفاش ما بغيتوش الناس اللي هضروا الكلمه ديال الحق وهضروا بالسلميه وما وصلتش؟ شوفوا فين وصلت الله تعالى. شوف ربي راه فوق كل حاجه. المساجد كاملين قال لك الائمه كاملين خصهم يفوتوا يديروا لهم لي زاناليز، واللي يفهم العربيه تاع عرب يديروا لهم سكانير. قال لك خص يديروا لهم دوك السكانير. الائمه بواحد الطريقه خص تفهموها، السكانير للراس ديالهم خصو يخرج يعرف واش راه يقول. هضر على الدين، هضر على الصلاه، هضر على العباده ديالك، هضر على الكلمه ديال الحق. كريتيكي اللي يحكم هنا في بلجيك، كريتيكي الملك ديال بلجيك، ما فيهاش اللي يهضر في المسجد. ولكن تهضر على الدعشاشه والارهاب وتقتل خوك اللي ما عارفش انت واش هذا الانسان مشى يسوق تمشي تذبحو. السيد كبير كيعبد كاثوليك ولا في الانجليز، السيد عنده 70 80 عام تمشي تذبحو. هذا هو تستغلوا الضعف ديال الناس، ولكن الذنوب ديالهم. قال لك الذين يلبسون عليهم يلبسوا الدين ديالهم، راه هادو هما الاخ كريم. كاين بزاف ما تقول في هاد الحوايج هادو، ملي كتهضر عليه ماشي تمرض، كتجبر بزاف نتاع الصعوبات. في الاول ملي تهضر كاين اللي يقول لك يبغيك ما تهضرش على هذا الشيء هذا، علاش؟ كاين اللي كيقول لك لا هاد الحوايج ما راناش، ولكن ها هو التاكد. كل مره كتجي حاجه، كل مره. وياك ابو شيماء قال لك ذبحوا، قال لك المراه خصها تذبح للراجل. حنا نبقاو دائما نجيبوا شي حاجه جديده حتى يذبحوا لنا خوتنا وياكم، حتى يذبحوا لنا هذوك اللي في الريفي. وراه ذبحوا لهم، راه ذبحوا لكمال الحساني. واستسمح العائله ديالو اللي كتشوف. انا راه مرضت بهذاك الفيلم الذبيحه في وسط الطريق الدعشاشه، وها هي الله تعالى ها هو فضحهم في العالم كامل. فضحوا ذاك النظام العلوي والمساجد كاملين. هاد الائمه اللي نعستوا لنا الاولاد ديالنا ونعستوا الناس ما تهضرش على الكلمه ديال الحق، وبقات ناعسه وتشري البلانات والفيرمات. ها هي جا الله تعالى فضحها في هاد الدنيا هذه قبل الاخره وفي هاد اوروبا. وخرج الرئيس نتاع الاوروبي كسميتو ميشيل، هذا اللي كان وزير سابق، الرئيس نتاع البرلمان نتاع بلجيكا سابقا. وداروا اجتماع مع مجموعه ديال الناس، وقال لك الحل الوحيد هما يعاودوا التكوين. بهذه الكلمه هذه يعاودوا التكوين ديال الائمه كاملين. قال لك ما فيها لا واحد لا زوج. ودوك البعثات اللي كيجيو يقول لك البعثه ديال الزكاه والبعثه ديال رمضان والحمله ديال باش يدخلوا الناس يردوهم الاسلام، هذيك ما عادش تبقى الاخوان. هذه يبقى الصح اللي يقول الكلمه ديال الحق، الايمان بينك وبين الله تعالى. هذه هي الرساله واخي الاخيره. عيسى في هذا السياق باش نمشيو للنقطه الاخرى، خير دليل راك عارف اخويا عيسى. ناصر الزفزافي الله يطلق سراحه وجميع المختطفين اللي معاه، آه، لصقوا له التهمه في المسجد. يعني باش هنا تشوف اخويا عيسى باللي هاد الائمه غير مسخرين وغير يعني بوق المخزن ولا بوق ديال محمد السادس، لا سواء في هذيك الدوله د المغرب ولا سواء هي هنا في اوروبا. ولكن اخويا عيسى هنا في اوروبا راه ماشي هي افيثار، ماشي استابل. افيثار اللي ما كيعرفوا الاخوان المغاربه الاحرار اللي ما كيعرفوا شنو هو افيثار. افيثار واحد المصطلح كان كيقولها الاخ ديالنا ناصر الزفزافي، باللي هذيك الدوله افيثار يعني استابل. يعني اخويا عيسى هنا ماشي استابل. هنا في هولندا هنا عقب مع هاد الائمه الكفار يعني واحد الاشاره واخا لهذيك الدوله اللي كتسرد هاد الائمه باش يجيو يغسلوا الدماغ لولادنا باش يسردوهم يدوروا العمليه الارهابيه. يعني ما كتلقاهاش واحد الاشاره لهاد الدوله خويا عيسى من اوروبا لهذاك السيد اللي سميتو محمد السادس. هي الاشاره، واحد الاشاره كبيره بزاف. وهذه كما نقولوا واحد الفضيحه اللي حنا كنا كنشوفوا فيها، ولكن نقول لك بواحد الطريقه ما كناش ناويين عادي يديروا الاعاده ديال الادماج كاملين ويتخذوا هذا القرار اللي سبحان الله كنا كنقولوهم. يعني صافي هذه راه واحد الضربه قاضيه الثقه. يعني الثقه مشات. عندك واحد الشراكه بين بلاد وبلاد. الى مثلا كتصيفط الائمه كيجيو على 1979 لحد الان كانوا يجيو الائمه، وفي السنوات الاخيره تكاثروا
واحد العدد كبير، مي حيت كثروا الائمه على هذه اوروبا هذه، كثر الارهاب وكثروا الناس اللي كيمشيو لسوريا والعراق واللي كيقتلوا راسهم. واش كانت الرساله؟ الرساله هي واضحه، اي واحد بلا ما يكون محلل سياسي، بلا ما يكون، الى قال لك الاعاده ديال التكوين تكون هنا في اوروبا، يعني ما بقاتش المصداقيه، ما بقاتش الثقه مع ديك الدوله اللي سميتها الدوله نتاع المملكه المغربيه، الدوله ديال محمد السادس ما بقاتش صالحه. يعني صافي اي معاهدات المخابرات نتاع اوروبا ما بقاتش تخدم على القضيه ديال الارهاب، هذه ركز عليها مع المغرب، ما بقاتش تخدم معاه. ودروك مشات لواحد الطريق اخرى، قالت لهم الائمه خصنا نعاودوا نكونوهم، بركه الله يجعل شي بركه. ونوصل واحد الرساله الاخ كريم، حنايا كنا قبل ما كناش غادي نهضروا على حضار، كل واحد الوقيته ديالو، ونقول حضار انا نوصل له الرساله، راني كنسكن هنا في بلجيك، راك جبدت على راسك النار. من قلت ذاك النهار، قلت ناصر الزفزافي دار واحد الخطا كبير وكبير بزاف، من دخل على الامام ديال المسجد. هذا كان تضرب باللي واحد العلاقه، باللي كيسميتو محمد السادس عنده العلاقات هنا اللي قابضين البرلمانات في اوروبا ماشي كاملين، كنحيي كاين فيهم الاحرار، ولكن كنقول حنا كل واحد كنجبدوا الكلمه اللي كيقولها ونوجهها له لاحظه، وشي برقاقه ديالو خدامه ديالو غادي يوصلوا له الهضره، يقولوا عيسى عربي قال لك ديك الكلمه اللي قلت، ماشي نقول لك انا زعما انا شي وحش ولا سيرمان ولا لا. الاحرار كيشوفوك حتى تصرح بواحد الكلمه وكتقول باللي ناصر الزفزافي دار الغلط من قال الامام ديال المسجد. راه ماشي هذيك هي الفتنه، راك ما تعرفش الفتنه، يعني انت يا رديتها، راه هذيك الدعشاشه يقولوها، راه ناصر الزفزافي حارب الدعشاشه، وها هي خير مثال. راك كتقرا الجورنالات هنايا في اوروبا، وهذيك شوف ميشيل واش شارل ميشيل واش دار، واش داروا في الاجتماع باللي غادي يوقفوا يعاودوا انستيتي تاع الامام، اعاده الادماج الائمه هنا في اوروبا. هذه نقولوها لك الرساله، اي حاجه حنا كنخرجوا، حنا راه ما نحرضوا حتى على شي واحد، بس شي واحد يختش في الحراك وانت تقول على الزعيم، واللي ما يبغيش سميتو باللي زعيم ناصر الزفزافي اللي راه في السجون الدل والعار مع الاخوان ديالو محمد جلول ونبيله حمجيق الحاكي، الاخوان كاملين اللي راهم تما، انت يا حضار تهجمت عليه وقلت له درت خطا كبير، درت خطا كبير لانك وقفت المسجد. قول لي فين كاين القانون اللي هنا في اوروبا، وهذاك القانون اللي راك هنا نائب برلماني في بلجيك، قول لي فهذاك القانون واش قريته هنا في بلجيك ولا قريته في المغرب؟ انا ما فهمتش. والا كنت قانوني هنايا وانت كتمشى هنا في اوروبا، ذاك القانون ما كاينش عندهم هنا، ما عندهمش القانون. الا ما عجبكش الامام ولا اللي كيهضر توقف وتقول له حبس حبس، ما تقتلش عباد الله، ما تقولش لعباد الله ذبحوا عباد الله. نتمنى الرساله ديالي تكون وصلت، وكل مره راه كاتبه فضيحه، ودروك هذه الرساله اللي وراها لكم وراه دار الاخ كريم ممنوس اللي رجع للصفحه غادي يجبرها تما، هذيك موثقه بويرلت بيت العالم ويعرف، ماشي غير نتاع واحد المنطقه ولا نتاع الدوله. هذيك ملي كتخرج بها يديروا اجتماع اوروبا بشي قرار، ماشي بحال الدوله بحال بلجيك ولا هولندا، ولا الا دارت غير دوله القرار ديالها هذيك ما تكونش الاجراءات سريعه، والا كان القرار نتاع اوروبا كامله كتكون الاجراءات سريعه قبل ما يتبدلوا الرؤساء واللي كيخدموا تما. ونعطيو لكم، كاين اللي يقول لك